سلام أنا هبلي خبركم تخطاتلت هورنسكوب نيوز زيناتات زعلت حزلكم قريب لخو وانا هون حدشتن حبريتاتات نمركب شيرن سبسكرايب لنا قولكم أبالات هورنسكوب نيوز خنو ناب زيناتات زعلت كدم مسقاري كند عند زيناتات كقدم أب تقراي حز اللوتري كم تلمود شلالك بها زيقبو قلتوف إداعتاونت محبر سب عالم زتقلبي تواهيلوم كوبا مس أمريكا زلوا ركب ناب عبي وترن أتو أب زخدل زلوا أب زحزوان ببركة هجر تنكرز بهالوتهدراو لممد جميرة تباهيلوم إرترا مس العلاونتا أتحيزات تقرو زلا كسي بوليتيكاو زرباتات دبلوماسياوي من قصاص برتا ورارن بحادة بمحواس زتهانسيو بمال إثيوبيا نخسي إرترا نسيغاتو بريزيدنت سوريا أحمد الشارع بزمد الناس في الصمغ زينا نمكل خاد نازمادو كابل علوت صفحتات مزنت منغستي يوردم كمزلو يقلصلو حزد مانا بزرزرم كنسغر إرترا مس العلاونتا تحيزات تقرب زلاكسي بوليتيكاو زرباتات دبلوماسياو منقصاصن برتاو ورارن بحاده بمحواس زتهانصي بمال إثيوبيا نكسي إرترا نصيغاتو أتي أب كرباك منغستي إرترا إثيوبيا نايكيه بحر ممصات تغورو زلان تفتات لعلاونت إرترا زتحسي بمال زغرو كسي عميق مرمرا زليو مخانون إثيوبيا فليطالا مستر زينا إرترا نتينا إثيوبيا ناي بحري أجندا ناي مسفحفا حرفان بمال فرجولهم نتنا إثيوبيا مدرتات وتهدراو منقصاص من سوماليلاند أب 14 زتفرمه ناي مرداس ممعد دما مستي أب لعلي غزاتاو حدنت إرترا زنصلالو سغات أتحيز ويركب زوله منيستر قدايات وصا إثيوبيا ازترعان زي نأسمرا بوليتيكاو مداي يطغمايو نيرترا كم بخل وغن استخبابات نيشتا هاجر إثيوبيا دما كم عبلاليت حيل نمراي يقلقليو كبل قليص اللوم انتخونا قنا ازخص بناي تنتنا منصر كران كالو دخميو بمسرت أحقراو حقي حانت بمريز تعزوت هاجر استراتيجيكاو ناي بحر عفدق خمزد ليا مقلاسا دبلوماسياوي سممعات كتقبر مسعارا وي نقدزت حلال في مسمرات بزاتن من مسرات مسوعات راي لو علاونت كمز تتحسى أي قدسرن كبل أنتصيروم لا علاونت تتحيسو زبهال أبلع لقزاتاو حدنت ويون بوليتيكاو ناتنت حانت هاجر ناي حيل متكام حرقا ويون تبوت متكعت مسزولو ترايز بلا إثيوبيا منقسي إثيوبيا بزاتا بوعلي بكارتا بنقداو سمع وي بناي زواو متسار أقباب ودو كركب مسعارو ببعلو لالاونة إيرترا أي تحسن لهم أتي أسمرات تقروا زلا موجود بوليتيكاو زرباتات دبلوماسياو منقصاصن برتاو ورارن بحادة بمحواس تهانصيو كتبل إثيوبيا نخسي إيرترا نصيغاتلا ازمت حواس دما نتي أب قرن أفريقيا زلو زعبي حقي حوز ولا حتى منيستر قدايات وصا إثيوبيا نسو دما إيرترا نزوباو زي مرقا كم استراتيجيكاو مسار حناي متقام نوح تاريخ زلو إيلوم أبتزا حلف كوينات إيرترا كم وراريت جماريت اتخوينات كم زنورة بمزخار منقسي إيرترا زلحلو زلوم تحصلو على وندما دراما يكبل نسيقولهم حتى تا إثيوبيا وسيخو أبا خلت شحن تشعتن أقصاصرا فرنجي بيت مخرصتا حورات منقصات إيرترا نسومار نمرباش زنكساوس عطقات بمرقافن كابتمس جوبت زسحب دوب سراويتاب زي مسحبان اقدام بيرولانيروم اتقدا بكل تشحن 18 بمخنيات سلام إثيوبيا إيرترا كوانتا تلحله اتقدا خقبر زقبرة طفات تكبارات جن كاب تاريخ أيتدم سسنيبل حجي سراويت إيرترا جزاتات إثيوبيا بوجن تجري توصاتيرو كم زلوا زم ملاختم مجلس منيستر قدات وصا إثيوبيا زي إيرترا تختلو نايزي مرقا سرت أمنت نزوباو مرباش كم فقاد كوس سديب لونيلوم مسقات راي أبا قرواب تاقرات نزنكس عصوتقات نمرقا مخنيات كخون أي خيلن زبالت إثيوبيا زي نمريت كالو تاقرات نمحاز مسلون أي هبن كتبل عمل كتالام لعلاونت نحادو قنت رايز وها مسلي كونن حانت هاجر قزاتا وحادنتا خبر الله كتحتتن كلا نساون نناي كالوت دحننت كتخبر ريقباد مايلو منيستر قدايات وصا إثيوبيا أب تقراي زلو ترين خاد تكال ريفيجي انترناشنال تسويعو تكال ريفيجي انترناشنال أب تقراي تفتير زلو بوليتيكا وطري خاد أتحساسي بلو لعلوية مرارحة ريفيجي انترناشنال دكتور سارة ميلر كم زولتو
ኣብ ሰሜናዊ ክፋል ኢትዮጵያ ተፈጢሩ ዘሎ ወተሃደራዊ ፖለቲካውን ወጥርታት ኣብ 2010 ናብ ኩናት ካብ ዘምርሑ ኩነታት ዝመሳሰል ምዃኑ ገሊጻ ንሳ ወሲኻ ትግራይ ሕጂ ዳግማይ ናብ ሓደገኛ ኩናት ንምታው ቀሪባ ኣላ ድሕሪ ምባል ዳግማይ ኩናት እንተተላዒሉ ኣብ ትግራይ ዝርከቡ ሰላማውያን ሰባት ኣዕናው ክኸውን ከም ዝኽእልን እቲ ግጭት ድማ ኣብ መላእ እቲ ዞባ ክላዋዕ ከም ዝኽእል ኣጠንቂቓ ኣላ ሪፊጂ ኢንተርናሽናል ኣብ ዘርግሖ መግለጺ ሕዚ ኣብ ትግራይ ዘለዉ ኩነታት ምስ ሰብ እዋን ኩናት ዝነበረ ሓደገኛ ዕፅዋ ሰብኣዊ ሓገዝ እናተመሳሰለ ይመጽእ ከም ዘለውን ኣመልኪታ እዚ ድማ ኣብ መንጎ ፌደራል መንግስትን ህወሓትን ዝተልዓለ ውጥረት ስዒቡ ዝመጸ ምዃኑ ረድያ መንግስት ፌደራል ዝህቦ ዝነበረ ደገፍ በጀት ምቁራጹ ኣብ ትግራይ ዝካየዱ ሰብኣዊ ስራሕቲ ረድኤትን ኣገልግሎትን ከም ዝተገደበ ጠቒሳ ኣብ ዓውዲ ጥዕና ትምህርቲ ዝተዋፈሩ ሰራሕተኛታት መሃያ ከም ዘይተኸፈሎም እውን ገሊጻ ኣላ እዚ ድማ ካብ 2015 ጀሚሮ ኣሜሪካን ካልኦት ለገስቲ ሃገራትን ሓገዝ ምንካዮም ስዒቡ ናይ መንግስቲ ፌደራል ገደብ ተወሲኽዎ ልዑል ሰብኣዊ ቅልውላው ይስዕቡ ከም ዘሎ ዝገለጸ እቲ መግለጺ ብሰንኪ ኩናት ናብ 1 ሚልዮን ዝጽጉዑ ተመዛበልቲ ኣብ ትግራይ ዝርከቡን መብዛሕትኦም ድማ ኣብ ረድኤት ዝተጸግዑ ምዃኖም የረድእ ኣብ ትግራይ ዝርከቡ መሻርክቲ ደቂ ኣንስትዮ ሰብ ሞያ ጥዕና ብዝሃብዎ ሓበሬታ ድማ ህዝቢ ንዝኸፈ ነገር ይዳለሎ ከም ዝበሉ ሪፊጂ ኢንተርናሽናል ኣፍሊጡሎም ኣብ ትግራይ ዘሎ ፖለቲካዊ ውጥሪ ሕብረት ኣውሮፓ ዓባይ ብሪጣንያን ዘለዎም ስጋታት ከም ዝገለጹ ዝሓበረ ሪፊጂ ኢንተርናሽናል ኣሜሪካን ሕብረት ኣፍሪካን እውን ነዚ ስጋት እዚ በመነጻር መንግስቲ ኢትዮጵያን ሓይልታት ትግራይን ነቲ ወጥሪ ንክህዱ ጸቕጢ ክገብሩ ጸዊዕሎም ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ሓድሽ ስትራቴጂ ጸረ ሽበራ ከም ዝፈረመ ተፈሊጡ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ብኸፊል ኣብ ገለልተኛ ስጋታት ንፍቀ ክብን ስርሒታት ካርተል ኣብ ምጉዳልን ዘተኮረ ሓድሽ ሃገራዊ ስትራቴጂ ጸረ ሽበራ ከም ዝፈረመ ላዕለዋይ ኣማኻሪ ዋይት ሃውስ ሰባስቲያን ጎርካ ትማል ረቡዕ ገሊጹ ዳይሬክተር ጸረ ግብረ ሽበራ ዋይት ሃውስ ጎርካን ጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ትራምፕ ነቲ ሰነድ ብሰሉስ ከም ዝፈረሞን ኣሜሪካ ዓድናያ ክትሕለለዋ ብዝብል መትከል ተደሪኹ ምዃኑ እውን ገሊጹሎም ኣሜሪካ ኣካል ናይቲ ዋሽንግተን ጸረ ዕፀ ፋረስ ኢላ ዝገለጸቶ ወፍሪ ኮይኑ ምስተብዚ ዓመት እዚ ንመራሒ ቬንዙዌላ ኒኮላስ ማዱሮ ካብ ስልጣን ምእላይ ዘጠቓልል ስርሒት ዝተኣሳሰረ ምዃኑ ገሊጹሎም ሓድሽ ስትራቴጂ ጸረ ሽበራ መጀመርያ እዞም ጉጅለታት ዕፀ ፋረሶምን ኣባላቶምን ዝሽየጡ ግዳያቶምን ናብ ኣሜሪካን ምምጻእ ዓቕሚ ክሳብ ዘይብሎም ስርሒታት ካርትል ዓቕሚ ብምስኣል ስጋታት ንፍቀ ክብር ዓድን ምውጋድ ቀዳምነት ይህብ ይብል ጎርካ ሕገ መንግስቲ ዝረኸብናዮም መሳርሕታት ተጠቒምና ኣብ ውሽጢ ሃገር ኣብ ካርታ ንምስፋር ኣባልነቶም ንምልላይ ምስ ከም በዓል አንቲፋ ዝኣመሰሉ ኣህጉራውያን ትካላት ዘለዎ ርክብ ኣብ ካርታ ንምስፋር ንጹሃት ቅድሚ ምግዶም ወይ ምቕታሎም ድማ ብስርሒት ንምስትኽኻል መሳርሕታት ኣኸበርቲ ሕጊ ተጠቒምና ክንሰርሕ ኢና ኢሉ ጎርካ ሰበስልጣን ጸረ ሽበራ ኣሜሪካ ንዓርቢ ምስ ኣህጉራውያን መሻርክቲ ብምርኻብ መሓዙት ሃገራት ብፍላይ ካብ ኢራን ኣብ መጻዊ ሆርሙዝ ንዝመጽእ ስጋታት ግብረ ሽበራ ንምምካት ጻዕርታት ብኸመይ ክውስኽ ከም ዝኽእል ክሓቱ ምዃኑ እውን ገሊጹሎም ኣብ ወርሒ መስከረም ኣብ ልዕሊ ዓቃቢ ኣክቲቪስት ቻርሊ ኬርክ ድሕሪ ምቕታል ሓገዝቲ ዋይት ሃውስ አንጻርቶም ዓመፅ የስፋሕፍሑ ተባሂሎም ዝተኸሰሱ ስሞም ዘይተጠቐሰ ጸጋማውያን ጉጅለታት ዝተዋደደ ጻዕሪ ክግበር ጸዊዖም ጎርካት ስትራቴጂ ኣብቶም ዓመፅ ዘለዓሉ የማናውያን ጉጅለታት እውን ከም ዘተኩር ገሊጹ እቲ ስትራቴጂ ኣብ ልዕሊ ዓለማዊ ምንቅስቓስ ጅሃዳዊ ዝበለ ጸቕጢ ኣብ ምዕቃብ እውን ዘተኮረ ምዃኑን ከም አልቃይዳ ዝኣመሳሰሉ ጉጅለታት ዕላማ ምግባርን ምጥፋእን ሓዊሱ እውን ዘተኮረ ኢሉሎ መምሕዳር ትራምፕ ብ6 ግንቦት ዝተዘርግሐ ስትራቴጂ ጸረ ሽበራ 2016 ናብ ምብራቕ ኣፍሪካ ንዝርከብ አልሸባብን ምስ ዳዕሽ ዝተኣሳሰሩ ግብረ ሽበራውያን ጉጅለታት ናይ ምምካት ሓላፍነት ናብ ዞባዊ መንግስታት ዘሰጋግር ሓድሽ ፖሊሲ ምዃኑ እውን ተፈሊጡሎም እቲ ብመሻርክቲ ዝምራሕ ዝብል ስም ዝተዋሃቦ ሓድሽ ማዕቐፍ ወተሃደራዊ ህላዊ ኣሜሪካ ኣብ ኣፍሪካ ብምንካይ ሸኽሚ ኣይትውግእ ናብ ከም በዓል ሓይሊ ምክልኻል ሃገር ኢትዮጵያ ተልእኾ ሕብረት ኣፍሪካ ኣብ ሶማልያን ዝኣመሰሉ ሓይልታት ዘሰጋግር እዩ ተባሂሉ እቲ መምሕዳር ባይደን ጉጅለታት ግብረ ሽበራ ናብ ኣፍሪካ ክጉዕዙ ዘይፈቐደሉ ፖሊስታት ጸረ ሽበራ ዝነቅፍ 16 ገጻት ዝሓዘ ሰነድ ስትራቴጂ ሕጂ ቀንዲ ዕላማ ኣሜሪካ ኣኽረቲ ጉጅለታት ንረብሓ ኣሜሪካ ናይ ምጥቃዕ ዓቕሚ ንከይሃንጹን ኣብ ልዕሊ ማሕበረሰባት ክርስቲያን ዝፍጸም መጥቃዕቲ ንምክልኻልን ምዃኑ ግልጽ ገይሩሎም ነዚ ንምትግባር ድማ ኣሜሪካ ኣብቲ ዞባ ቀሊል ወተሃደራዊ ህላዊ ጥራይ ከም ዝህልዋ ኣፍሊጣ ኣላ በዚ ድማ ቀንዲ ተረኣ ኣብ ስለያ ስልጠናን ምክትታልን ጥራይ ከም እትድርትያ ገሊጻ ዘላ
تحدث بوليسي أمريكا بفلاي أب قرن أفريقيا ترجم زلوا أيو أب الصوماليا السودان موزامبيق زوا ساحل تفاسس كلاي تشادن كم عبيت زواتات حدقة قرش براز قلت السند أمريكا نصطاو متحبارات مثل نقداو قطاون زمدناتات زتحاز مخانون قليس ألام بحفشة أمريكا أب ممكات قبرش براو سقاتات كتاو وتهدراو تساتفو بموقاد حقرات تزوا أب كرما جنبار نايقزار سمكوينات كقبرا بمقداد كبير حلافنت ناب أفريقيا ويان يسقاقر مهلاو اتستراتيجي علاو غيرلو كوبا مس أمريكا زلو ركب ناب عبي وطرين ناتو أب زخدلو زلو أب زهزوان بدرجة هاجر تنكر وتهدراو لممر جميرا قسكوا أب ملات هاجر وتهدراو يدلونت بمعباي كتاو الممد مدافعن تساتفو عطقات حيلتات سبيلاتن زتقالل سفيح حبراو وتهدراو الممد كمز جمرا قليتهم بريزيدنت كوا ميغيل دياز كانل اتلممد هاتساويت سقاتات نمعقاز علم مخان بمقلاص هزبين خمس زخل ورار دلو خون اتحساسي بلوم وتهدراو مكونات عوان الممد وطنات مكلها الخوابن سبيلاو عتقاو ملا استراتيجيتاتن يقمقمو كامزنور بمتقاس دلونتا بغزي كوينات وسان مخانو اسميرو مللو أبز حلفو معلتتات منغو هافانان واشنطن زنارو وطرنا وسخة بممتو ننوح وانسان حقجت كوان أمريكان سعبو كبتحا زخل سعنتوتات نمكل خال وتهدراو الممد بمقبار تدالو كمزلا ايزقلت زلو بريزيدنت سوريا أحمد الشارع بالزمدنا زفتسم قعزينا نمكل خالنا ازمادو كابل علوت صفحتات مزنات منقستي يورد كمزلو تحبيرو لهم بريزيدنت سوريا أحمد الشارع كابتناي قدم سدرا بيتاو سرعات محدرة بشير الأساد نمرحغن قبل علم محدارو صغيرو كستات متأثار زمد مبتانن أحواتو كابل علوت صفحتات منقست كم زوردهم يقلتلو بمسرة زي حاو ماهر أب بيت صحفت بريزيدنت كاب زنورو العلواي درجات عاليو أب كندو خالصب تمزيزلو بتمساسال تخال حاو هازمون كابت زنورو العلقو طواو سلطان تعاليلو كرمحزي سالساي حاو نايت بريزيدنت سمت درابيتن سلوان تتقيمون نقداون تفتات كم زكاير تخصيص زنارا كوينو تكالات نقدو دما ملو بملو كعدسوا تغيريو ات بريزيدنت وصدو زلو سقومتي ملكت نايت حدش محدار كاب متتتاوس درابيت نصا زخونه محاور منقسن مهنات زغورو زلو صعرب مخانو ببزحات نعداتات ان غربليوم أب تجراي حز زلو وترخم تلمود شلل كبال زي قبو قلطف إداتاونت محبرسب عالم زتقلبي تباهيلوم محبرسب عالم مونغو إثيوبيان تجراين زلو وترن مكلالن تبقسوتات سلام بزي وعال حدر نمدقافن قلطف سقوم تكوسد تصاوعيت كاريو تمرس سبيل محبرسب تجراي حاويسو بركز زلاو دابتاتن محبراتن تجراي بحبارنا بعالم لخ دبلوماسياتات تكالاتا بزلاخو ودبدابيو نزاوعيت كاريو زلو أبتينا بأبو منبر كوميشن حبرة أفريقيا حلاف لوخ حبرة أوروبا بإثيوبيا فولي لوخ ودو حبرات منقصات أب قرن أفريقيا كمونا أمباسادرات أمريكا عباي بريطانيا جرمن فرنساي طاليان نحاويسو أب زلاخو ودبداب أبريتوريا استخدم سمع مكرات تصاوتات انجاتات صعبي لكوان تنورا بسنقات صار زي متمان بوليتيكا وقداياتن حزينا بزخفة خونتات يمرح كمزلو آتنكي قلوم سممع بريتوريا بمولنا تختقبر بزي مخالو بحقا من سفلتو زرخوال على وقزاع تقراي حزون تقويتو تتحيزو كم زلون كم سعبين دمال على 1 مليون وقنات أب قزياو معقوة مزالتي أو كبير سوا وقلو لاو تحيلهم كم زلو مسرحات محوايد ما كم تتسويس زقبرلو كم زي كوانيو أب تدبرا بيتحبير زلو حزي تفاتير زلو زباس ودري بهاندبس زمسا زي كونس أب التقاورا وعلى بريتوريا نايزر رأيو زنورو شقرات مغسلتا مخانزو قلسو تم تمرات سبيل محبرسة اتحززلو وترقنا كم تلمود شلل كبهال زي قبوغلطف إداتاونت محبرسو عالم سلو مخانو بز مداي أب مفران وعلى بريتوريا زل على بتسحيز زنورم أكالاتن هاقراتن قلطف فتاح أب منداي بقزيلن منفاس كسرحو تساوي عملو علم لخاويان مشارختين هنسات سلام زخل مدرخ خمتاتو زتلابو اتم محبرات أبو وشتعد زركو مداركتا أكالاتون نعرقي قدامنت كهبو تساوي عملو زيناتات هورنسكوب نيوس أب مكتتال اللخم زيناتات زعلات زي مسل نيرم بغطالي حدشتن تكساتن حبريتاتات نمركاب حزون هورنسكوب نيوس شير لايكن سابسكرايبن كيترسعو سلام